كيكة غتنال الاعجاب ديالكم، طبقات بواحد الكريمة رائعة واقتصادية. تابعوا معايا الفيديو. غادي نحتاج واحد البيضة بالنسبة للطبقة الاولى، ولكن قبل غندهنوا هذا ال moule اللي كيكون دائري، وغادي ندير سكر سنيده وقبصه ديال الملح. المقادير بالتفصيل قناتي مطبخ رقيه، دخلوا راه يلاه حطيت الفيديو. الزيت، الحليب والدقيق والكاكاو والخميره، كنخلطوا كلشي هاد النواشف وكنحطوا الخليط ديالنا، كنخويوه في هذا ال moule، كندخلوه الفران حتى كيطيب لينا على هذا الشكل. من بعد كنسقيوه بهذا الكاس ديال الحليب. الطبقة الثانية عندي الحليب ال flan وعندي النشا، وغادي نخلط مزيان، وغادي نضيف هاد القطع ديال البسكوي على نار مهيله حتى كنحسوا بالخليط ديالنا بدا كيعقد. من بعد كنخويوه من فوق ديال الطبقة ديال الكيك اللي سبقين وحضرنا، كندخلوها للثلاجه كنخليوها تبرد، وغادي ندوزو نحضروا الطبقة الثالثة. هاد الدقيقة ما غاديش تكفيني باش يعني نعطيكم الوصفة بالتدقيق. دخلوا قناتي راه يلاه حطيت الفيديو. هذا هو الكناش اللي حضرت. من بعد صفيته على هذا الشكل، خويته هكا من الفوق، كيكون.